رجعنا لكم في الساعة الأخيرة ديال البرنامج، وباش ما نضيعوش الوقت ناخذ الاتصال التالي. تفضل عرفنا براسك. المتصل 18 بتوتر. أنا منال. صباح الخير منال، تفضلي حنا كنسمعوا ليك. أنا كنعاني من واحد المشكلة، ماشي مشكلة ليا بل الناس اللي دايرين بيا. سمعت في الحلقات اللي فاتوا بعض المشاركات اللي كتشبه ليا الحالة ديالي، داكشي علاش تشجعت باش نشارك، حيت حتى واحد ما كيتيقني. حنا هنا ما غاديش نكذبوك ولا غادي نتيقوك، هضري براحتك والحكم للمستمعين. كاين اللي كيحميني وكيدافع عليا ملي كنتعرض لشي حاجة خايبة، ما عرفتش كيفاش نشرح ليك. مثلا واحد المرة ضاربت مع واحد صاحبتي في المدرسة، وقع ليها كسيطه وهي غادية للدار. كيف ما كنقولوا لبزاف د المشاركين، الصدفة تقدر تكون هي التفسير لبزاف د الحوايج. الامر ماشي صدفة، راه تكرر بزاف د المرات لدرجة انني ما قدرتش نحبسها. شحال في عمرك منال؟ 18 عام. كتقولي بلي الامر تعاود، واش وقعت لشي حد قصيدة مور ما تضارب معاك؟ لا ماشي بهذا الشكل. واحد المرة كنت كنتقدى شي حوايج في الحانوت، وملي خلصت داكشي اللي شريت ما بغاش مول الحانوت يرجع ليا الباقي، وقال بلي انني خديتهم.